Funua, bandika, bandua, anika, anua. واش راكي ديري مالك؟ فوق. اللي نقطع في التفاح انا جيعانه سبحان الله. يا لطيف والله لا مليحة، ارواحي ارواحي. ياك العام اللي فات الشجرة تاع كرموز برديتيها ولا معليش؟ هاني على الشيطان، ها وش هذا؟ والله العيب عليك، كيفاه كتولي هكا؟ يا كاين الجواري الله يعاون عليك، كثر خيرها تجي تعاوني تصاحب معايا تسيق معايا فريطوار، هذه انهار بنتي الله يحفظها ان شاء الله، ما ندير لها كيما خليها تسقر. ها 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 لا ودي هذه بتجوارينا هذه، منا زينة بوك نعرفها، بوك الرزين بوك. بوك إنسان زينة بنتي، الله يحفظك راكي تجي تعاونينا وتكثر خيرك ان شاء الله. عمي نبقى دابا نسقسيك. نواه بنتي معليش. شريتو كبش العيد؟ شرينا زازطافه ولا كيو بنتي؟ لا كيفاش شرو كبش العيد؟ ها قاعد تديري لي فنش. شاوا كيفاش كبش العيد بالعيد؟ واش هاد العام سبونا العيدو؟ الله يسهل عليك، الله يهون عليك، الله يرحم والديك، العيدو هاد العام كنجيبها من الجمعية، الله يسهل، يا قوامك، يا نضري ترابيكي، يا عيدو شكون هاد المليحه؟ الله غالب ما عندناش، من باغي نجيبو حنايا؟ ما عندناش ابن الناس. ها قاعد تديري لي فنش براسك ديك الراس تاع الصومعه؟ هل على الشيطان بنتي؟ يو. والله هاد العام الله اعلم سلاكه سيداون، تبغي سيداون؟ لا تقنا غير خاطره بصح ماشي شباب. ماشي شباب، واه ماشي شباب. سيداون زين، نعيدو هاد العام سيداون المهم حاجة. ما كانوا سيداون، ما كان سيداون والو، العام اللي فات والعام اللي فات صاي سيداون والو. 3 jours باش طاب عيد دابا الاثنين، 3 الاربعاء الخميس الجمعة السبت حد عطاب. طيب سيداون طيب، كثري لها غير النار وكثري لها غير الجمر. سيداون يبغي البركان مو الحاجة، ولكن سيداون زين طيب بنتي شوية، bon prix bon prix يا بنيتي bon prix، وناكلو كاع والناس كاع تاكل. والو سيداون، سيداون والو، داك النهار شوط راسه، شوط راسه كي تياكل في ال journal. كياكل في ال journal؟ كيف ياكل في ال journal هذه؟ اودي انا الشيطان الجوهر كيف ياكل في ال journal. اودي راه خطيب، عاوني عمتك روحي. اشكون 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 اودي هذا ساهل، وين نديرو يزار ولا كي نديرو؟ لا بغداد. لا مقدم. كيفاش داير سي بغداد؟ مرحبا بك خويا هانيه. والله بخير الحمد لله. وانت مريقل؟ اودي راني مرقوب انا العيد هذا العام، العيد راه ضرب علي الريح، الريح راه تلف فيا. ضيوف ربي ضيوف ربي. جيب لي client تاع الناس. جيب لي client فيها تاعي صوالح. بدينا نوصلوا ليك اليامونه تاعك. اليامونه تاعي. انا نعطيك صوالحك بصح بدي عليها بغداد خويا، نعطيك اليامونه تاعك، شوف بصح طججت عليها. تاع الناس والله ما وجه تاعي والله مخليها تاع الناس. يا صاي كيما ايدها خضراء. ايدها خضراء. الرب العالي. اودي سلفت لواحد السيد قال لي 2 دقائق والله ما بان. نقول لك حاجة، اللي سلف صوالحها فيها الدنيا هي سايله ولا نعشه. راعيه ولا على جارتي. خير يعطيك خير، يعطيك خير بغداد، يعطيك خير. الجوهر انا بنت عمتي الجوهر. الجوهر راه هنا هو الجوهر. راني نسحق الجوهر 2 دقائق راهم راسليني. ابصر الجوهر تضل ضيف يا خوها ما تشوفها كيما ما تحمليش من اختي الاخرى اللي متراضع انا وياها. مزيان جيت متراضع انت وياها وما توسوس لك بغداد. روح شوف الجوهر وراني نستنى فيك على الباب. راني جاي. لا بنتي كي راكي دايرة؟ لاباس. دايرة؟ هاي. ما كنتش تقرو؟ لا. وراها الجوهر. الجوهر راها في السطح، راه تصيد في الحمام باش تعيط. انت مالك قعد غير ماشي جاي تفو. تفو. راسها تاع الزوز تفو. هي وصلت روحي الناصرة هذه. هذه هي الناصرة. ايه بغداد شكيب، بغداد شكيب. الناصرة هاد البنات منين جبتيهم؟ صح صح، انا تكوني عندك بغداد يكفي راه crise يا ودي بغداد. يا ودي تدير كاع تدير راسك في راس بزوز، ياك راه غير بلاصة صغيرة هذيك ما ديرش عليها بغداد. الناصرة، الناصرة في الصيف تعطش، وانا رويت روحي بيدومه. اي روح بغداد، روح قاعد في الشمس، روح روح، مرحبا بك بغداد. ايه بغداد مرحبا بك. الله يسلمك. كي داير لاباس شوف. ايه كبر المقدم عندك الزهر، لا فيك شربه، يا خي خي خي. جوهر، انت بنت عمتي. الله يسلمك. سمعي لي الهضرة ولا لا؟ ايه ودي مرحبا بك بغداد، هضره. جيبي لي الغربة تاع الناس تاع خير فطرهم ولقيتي ما لقيتيش. غادي باش تجي على الغربة تاعك هذا، هذوك جي على غربالك. جيبي لي الغربال، واه جيبي لي الغربال، عرفتي علاه ديري لي قال. وانت تعاوديها والله نقول لبوك المجنون راكي دايرة الفيسبوك تاع حجابي سر سعادتي، قولي لا. لا. بغداد خويا بغيت تاكل درت ولا بغيت تطغى ولا واش؟ خلي الطفلة تقرا. والله نبغي نضحك مع بزاف تعرفيني. انا الشيطان بغداد، شوف الغربة تاعك الغربة قلت خضر ياك. واه قلت يا ودي سلفت لوحده، نقول لك صح سلفت لوحده ما ردتهاليش، اللي سلف صوالحها في الدنيا والو، غالب واش كاع بنادم. انا غالب اللي سلف صوالحها في الدنيا واش بنادم كاع. غير راسك دار لي قالب وانت درتي لي قالب. هضر عليا ولا نعرف روحك تي فيك طبيعة بكري في المقدم تبغي تسكري رايح باش لا اتاي لا والو. بغداد خويا الشيطان الله يسهل، روح الله يسهل، هذه جات لها الشتا كانت اللي دواك ما جيتش، والله الله يسهل عليها هي. بصح نسقسيك الخدمة راه محبسينك ولا كي راه صار؟ انا ذاك النهار باغي نخدم على روحي ياك، ماشي ندفع تاع البطالة. هي قال لي جيب بيان 3 XL، وهذا هذه غير هذه هذه كاع ما يقولها لك صاحبي. بيان 3 XL كان شي قال لك ما يقولها ليش ياك. بصح نسقسيك يا درا العيد شريت ولا مازال؟ يا ما تفكرنيش بالعيد الله يرحم الوالدين. اوش خدم بغداد مليح اخويا، لاباس هايا هاني الحمد لله رجله. واش ناس العسل اللي درتها لي خويا بصح شرينا كبش فيني. هيا روح كيف على الطابله تاعك، روح كيف، روح ما يسهل بالك دقيقة اخويا، روح ما يسهل عليك. يا رجل قرب لينا شوية باش تمنيت هذا تريح معاه هذا. اودي هذا غير الجار جوارينا هذا يبيع دخان كي راه يجري عندي خاطر. هادو الصغار تاع الدومي زيدها 100 درهم زيدها 12 ما يزيدوش يريحوا معنا. هيا الله يسهل عليه. انا راني كاع مربى. نقول لك حاجة بغداد ولا ماهيش قال؟ قول لي قول لي. انا في راسي واحد القالب خويا لا تساعدني. انا نقول لك شوف، انا في راسي واحد القالب magnifique. قالوا انا خبر صاحبي طلع. شوف ال plaqueur تاع خماسه راه كاين في الماريو، عاد كاع في الماريو. واه هذا والله قالت plaqueur راه كاع في الماريو، والله راه في الماريو. ما نقول لك هاد الفيرما، ما نقول لك هذيك، الله اعلم هذيك راه تبان فيها هذيك اللي ما تعود بخير عليها. يا بخير عليهم، عندهم الدراهم. نسقسيك ما كانش فلوس ولا ما كانش فلوس؟ قالب مسبوسه بغداد، دير الموسيقى بغداديه يا انا هذيك الخير. يا داني وداني دان داني دايمي يا لالا، انا وغزالي بجبل اللقط النوار، انا وغزالي يا لالا، انا وغزالي بجبل اللقط النوار. صافي لبن، صافي لبن، صافي لبن. هاي تسا شونس ولا غادي ندخل تسا روح فرح. هذا الماس، هذا هو اللي غادي يدحش. كنت جيب واحد الصفرة صح، هذا غادي ندو به عيط حواله. اسمع لي هذا غادي نمشي سيليا، غادي خلطه صاي. تدبر لينا l'auto زينة، دبر راسك شابه، دبر ليها روح العباية وراها. شو تبغي ايفوك ولا مرسيدس؟ يا مرسيدس، دبر لي مرسيدس. شوف العباية وراها صاي، العباية كلشي راه هي في l'auto، كلشي راه دير العباية صوالحك يلاه نمشيو. صاي يا خويا كان فيها. السلام عليكم محمد. واه خويا ربا. اهلا خويا، كيف داير؟ اهلا ديال الله. اهلا مرحبا. اهلا خويا، واش راك خاصك؟ راني جايب لك بشارة ما حصلتش خويا. انا نخبر خويا. واش هو الخبر اللي يفرح؟ شوف هاد الفيرما هادي، واه انا عندي واحد الضيف من قطر، واه ما نكذبش على خويا، واه فوت معاه منا كنا ماشيين ناخذوا واحد الصلاح، قال لي هاد الفيرما، قال لي راه فيها كنز كبير. قول والله. واه با الحاج راه فيها كنز، راني نقول لك ما حصلتش. غادي غادي تصوفي. ما نجمش نوري لك حتى يجي السيد. انا بغيت نشاورك، باك راه هنايا؟ لا ما كان ولا والو، انا راني هنا. انت راك هنايا؟ انا راني هنا. هي ما كاينش مشكلة. شوف خويا هاد القطري كساري هذا ما خص على دراهم لا والو، عندها الدراهم ما يطمع فيك ما يحوس عليك. هذا تهلا فيه غير بحوليه ولا كاش حاجة باش. والله انا عندي واحد جديد نعطيها. هيا الله يحفظك ان شاء الله، الله يعطيك الخير. وريني خير وخطاش. ما كاينش مشكل خويا، ما كاينش مشكل. شوف واحد الساعة هكا ونجيب لك السيد. صاي ماشي مشكل. هيا راني جاي خويا، راني جاي صح. يا هاجسي هات الجزيل وتعالى اللحن الجميل، شعرك له وزن ثقيل والخير من خيالها. يا ماجد اسجب اللحن، اطرب لسامعنا وغن، الليلة فرحتنا علن ولا نعز رجالها. الصوت يا صوت عنزه، جتك الجزيرة من جزه، ابيات شعر معنزه، شاعرك تبكي قالها. في حله رجال الوفا، اهل النقا واهل الصفا، يا مرحبا باللي لفا بقلوبنا من زارها. يا مرحبا باللي حضر بداد ما حلل. هذا هو الخطأ. السلام. اهلا. السلام عليكم. اهلين وسهلين. مرحبا. انا اسمي محمد بنزين، ما في نقود، انا بحب الجزائر. هذا المكان فيه كنز. قال لك هذه البلاصة فيها كنز، سمعتني؟ ويورينا وشلون حوال الشباب. الكنز هون، هون الكنز، هون الكنز. اروح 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 هون. يلا لي يلا لي شوي، يلا اروح سي. اللي ينوب طالها ويلا يا قمر كرم. مين قال الجزائر مش مليحة؟ الجزائر الكنز هون، الكنز هون. جا خويا القطري جا. شو يعطينا؟ قال يعطيكم حولي ولا يعطينا معزة؟ احنا با ما نحب المعز. انا عندي غير معزة، قسما بالله انا عندي غير معزة. شوفني معليش معليش معليش، ما في مشكل ما في مشكل. هيا دوك جبت لك صاي رجله رجله خويا بنزين رجله. ايوا ودي بنزين الله يعطيك الخير. هذا الماء جمده، هذا الماء جمده. سكوت سكوت، ارواح ارواح. هاي صاي ايوا الله يحفظك. هيا روح جيب لي، روح جيب لي، روح جيب لي، هيا روح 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 روح. ايه قلب اليوم الملفوف دوارة لي زهرة يرسموا لي غرق الجبال. اهلا بك، مبروك العيد. كيف لاباس غاية؟ ايه خويا تاعكم بغيتو غير تذبحوا بيه ونجيبو لكم، معليش؟ هيا الله يحفظك بنتي، الله يعطيك خير. سي الجوهر ياك واش ما كان الحال نعيدو العام اللي فات سيدي وهذا العام معزة، هذا يسمى الله. غادي مبروك عليك الجوهر. كل عام وانت بخير، قبل العام اللي فات هذا خير خويا، مبروك العيد. كل عام وانت بخير، تعيدي تعاودي. بسم الله. عيدك مبروك، معليش مع تروس معزة غير اللي كاين، المهم نعيدوها ولد عمي. هادو راه بجيني غافرو دروك كي صار اليوم. شكون؟ هيدي لي en attente راني جاي. شكون؟ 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 هذه هي الدار، هذه هي الدار، هذه هي. روح خويا السلام عليكم، شحال داير؟ السلام عليكم. هيا تزعق عليا ولا واش؟ هذا خويا. ها؟ مبروك العيد اخوتي، مبروك عيدكم، مالكم اخوتي؟ شنو الزعق عاطيني في ظرفيه؟ بغداد على سلامتك. انا مسكروني بالبوني. خوتي شدة شدة. ربي يا ربي. ما يسقسيك ما يسقسيك، انت شو قلت لي الاول؟ انا قلت لك ذهب، انا قلت لك كنز. وعطاني بلاك يورو. انا بدي اخذ الله يرحم الوالدين. ولا المعزه ولا. الله يرحم، خلينا نعيدوا وجه الوليدات خويا، الله يرحم الوالدين. انا خويا انا معزتك خويا. انا عيد الوالدين، انا عيد الوالدين خويا، الله يرحم الوالدين. شو كدير؟ الله يرحم الوالدين. يقول ما نعيدوا الله يرحم شي بالي والله تامن الوليدات على وجه دوك الوليدات، الله يرحم الوالدين. واش باغي نقول لك؟ شفيتني هذا عيد عواشير. شنو نقول لك؟ عيط انت وليداتك. ربي يعطيها على صدقه مقبولة خويا. دوك حشيتوها لي، دوك ما حشيناها لك ما والله ما حشيناها لك خويا، الله غالب قلت الشيد منكم الله غالب خويا. انا وحدي تما بوندا. الله يحفظك ان شاء الله. مخسر جامي روضة. الله يحفظك مخسر خويا، الله يحفظك. اسمح لي يا مخسر. اجي تعاودها. الله يحفظكم خوتي، الله يسهل الله يسهل. صاحبي الله يحفظكم خوتي. بغداد خويا تاكل جوج صفعات جبتهم للدار. زدمتني في حياتي مشوق. انت هي الثورة وتعمل. مبروك العيد، مبروك العيد.